رجعنا وياكم. هاي قطعة acrylic light cure، نجي نسوي لها adaptation. طبعا okay، ابهامي اضمن انه صار adaptation full. اجي اقص الزايد، زين. هالمرة اقص ويا الخط ويا ال sulcus، زين، posteriorly 2 ملم anterior to the fovea palatine. اوخر الزايد. okay، هاي انتهت. نجي ناخذ قطعة ثانية. دا افرشها فرش على ال cast، اهم شيء adaptation حتى ما يبقى فراغ، زين، وما اتيه ولا نقطة حتى يبقى ال thickness متساوي، ال thickness مال ال base record base، واضح؟ اجي اقص هالطريقة، تمام. ارجع مرة اخرى، انتبه هاي المنطقة ترومالويد. جيد. هسه اوديهن اصلبهن بال light cure، light cure. okay.